السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم طار الانتباه ديالي من مسجد حمزة بن أبي طالب، كيوجد حدا دار الفقراء جهة rond-point سيدي معروف. يعني دار الانتباه ديالي اليوم مع صلاة الجمعة، دار الانتباه ديال واحد الشاب، كنتمنى ان شاء الله يستمر في هاد الصلاة هادي والله يرزقو يعني التقوى من عنده ان شاء الله. واللي طال الانتباه في هاد الشاب هذا، يعني خصني على الأقل إذا كان ممكن اسمح لي، لأن يعني ديال واحد المشطة، يعني هو الشعر ديالو رطب، يعني هو الشعر ديالو طويل وداك الشيء، ودار ديك العقدة على الوسط، يعني بحال الطريقة ديال النساء، يعني كيشبه ديك المشطة ديال النساء، يعني الطريقة كيدير ديك العقدة هنا، ويعني الشعر رطب وداك الشيء. ويعني بالنسبة للمسجد، يعني خصو يحترم الحرمة ديال المسجد وسط المصلين كأنه مسلم، يعني خصو على الأقل يجمع شعرو ديالو بشي طاقية وشي حاجة، ومن يخرج من المسجد وراه حر يعني في التصرفات ديالو، وهذيك ملاحظة، يعني مخصوش الله يجزيكم بخير باش ما يتقلقش على شي حاجة. يعني بالنسبة للصلاة الله يكمل عليه، وأنا كنشجعو على الصلاة باش يعني يبقى مستمر في الصلاة ديالو، لأن الله سبحانه وتعالى عطاه هذيك الإمام باش يجي يصلي. غير كملاحظة، يعني بالنسبة للشعر، طريقة الشعر ديالو ورطب وداك الشيء، وتيكون داير هذيك القطاية على اللور، يعني كما كنعرفوا البنات اللي كيعملوا هذيك المصطلة هذيك، يعني وسط المسجد وسط المصلين، يعني نهار الجمعة نهار كبير عند الله، يحاول يجمع داك الشيء شعرو كله ويدير شي طاقية ويسترو، يعني أمام الله الجمعة خصو يعني يستمر في الصلاة ديالو، إلا في دارو ولا في المسجد، يعني ديما خصو يدير هاد الشيء ملي يبغي يصلي، ديما يحاول يغطي الشعر ديالو. وهذيك ملاحظة الله يجزيه بخير ويتقبلها مني ويسمع ليا. وكاين بعض الشباب تا هما، وكاين بعض الشباب غير يعني الشباب، كاين شي ناس كيجيو بشي تريكو ولا بشي قميجة فيها شي صورة بشي حاجة، ولا فيها بشي سمية بالإنجليزية ولا شي حاجة، كيما واحد يعني جا واحد جاكيطة وراها مكتوب عليها حاشاكم PD، ويعني شي كلمات بحال هكا، تيقول ما عرفتش شي كلمات ما عارفهمش مولاها، وكيجي كيلبس وكيدخل المسجد، كيدخل يعني بشي صور ولا بشي حاجة ديال شي كذا، شي يعني شي حاجة اللي ما مزياناش، سي يحاول يعمل فوقية ولا يعمل شي حاجة عادية، قميجة عادية ولا شي حاجة، ويجي يصلي الجمعة وسط الناس، داكشي بقى عادي. وبالنسبة لدوك التريكوات فيهم الزواق وتصاور ولا شي حاجة ولا شي كلمات بالإنجليزية، تكون شي كلمة خايبة ما عارفاش هو، ويعني كتكون ما مزياناش، تكون حرام بالنسبة للمسائل بحال هكا. الله يجازيكم بخير. وكنبغي نقول بعض واحد العدد ديال النساء، يعني تيكونوا كيدخلوا داك الشيء، وتيكونوا يعني عندهم واحد البلاصة ديالهم في المسجد، وكيبقى يرتفعوا الأصوات ديالهم فيما بيناتهم، وكتكون شي مناقشة، والناس يلاه كيدخلوا المسجد كيبدا يعبروا المسجد، وكتكون شي مناقشة بيناتهم وكيغوتوا. خصو على الأقل يحترموا المسجد، يحترموا الناس اللي كاين في المسجد، ويخفضوا الصوت ديالهم. الله يجازيكم بخير. وبحال كي كتجيب شي دري صغير وشي دري صغير الصداع، حاول تخلي عن شي وحده يعني باش ما يخلقوش يعني واحد ضجيج في المسجد. الله يجازيكم بخير. وبالنسبة لواحد يعني واحد الصلاة جنازة تقامت اليوم في هاد الجامعة ديال جامع حمزة، يعني تقامت يعني واحد الصلاة على جوج ديال الرجالة وامرأة، ثلاث يعني ثلاثة هادو صلينا عليهم واحد الصلاة جنازة. ومن يعني صلينا الله يرحمهم ويرحم جميع المسلمين كما أجمعين. ملي سال الصلاة وخرجنا مع الباب، لقينا ثلاثة السيارات ديال هاد الموتى هادو، يعني وجاو في الطريق تما حدا باب الجامع، ويعني والطريق تما مزاحمة، كاين بعض الناس كيبيعوا داكشي ديال الفواكه وداكشي، وكاين شي سيارات ما عندهمش يعني موقف السيارات تما، كلهم جاو مسدفين وحده ورا حدا الجامع، ويعني الشارع تخنق، يعني ما صابوش الناس كيفاش يخرجوا. وهادشي كنهضروا عليه ديما، كنقول لهم يحاولوا جيت الباب ديال المسجد يخليو اتساع، يخليو الدنيا خاوية، الله يجزيهم بخير، ويطلعوا للفوق كاع ويخليو الدنيا خاوية. بحال الانسان هاد السيارات ديال الاموات بغات تخرج شي حاجة خصهم يخرجوا، ما يلقاوش شي عراقيل ولا شي حاجه. الله يجازيكم بخير. وحنا ديما كنقولوا هكا ونفس المشكل هو اللي كيوقع ديما. الله يجازيهم بخير. حنا كنبغي نحاولوا نوصلوا هذه الرسالة لهداهم الله. ويعني راه ما كاين لا شرطي تما لا والو، كاين واحد حارس السيارات مغلوب على حاله، يعني ما يقدرش كيفاش يبدا ينظم داكشي، داكشي صعيب عليه داكشي. وهاد الناس بغاو الله يهديهم، هما يفهموا راسهم داكشي. وبالنسبة لبعض الدراري الصغار، يعني دوك ولاد 11 عام، 12 عام، كيجيو ماشي ثلاثة ولا أربعة، كيجيو تا بغاو يأديو فريضة ديال صلاة الجمعة داكشي، ولكن ملي كيخرجوا، يعني كيخرجوا مع الباب، كيكونوا باقيين طايشين، باقي العقل ديالهم طايشين، وكيبدا يضرب وسط الناس تما. ماشي كيهز ديك الصلاية باش الصغير كيضرب صاحبو ويتغوت وهداك الشيء. خص الوالدين شوية ديال الله يجازيهم يتكلموا مع ولادهم، يبغيو يمشيو للجامعة يقولوا خص تحترم المغرب وهادي وتخرج، يعني نقلب على شي دروس ديال الاحترام باش من تأدي الواجبات خرجوا ونديرو معاهم هما ثلاثة ولا أربعة، يجيبو معاهم شي واحد يقول لهم الله يرضي، ما ديروش صداع، ما ديرو هادي، وخرجوا، يعني وخرجوا سالمين، وما تضاربوا، ما تغوتوا، ما ديروش حاجة، باش الإنسان كتزيد تكمل عنده واحد الفكرة ديال هادي، باش يكون يحترم ويعرف راسو. يعني صلاة الجمعة في المسجد خصو يكون يعني واخد واحد النقطة ديال الاحترام وداك الشيء، باش يتكون واحد التكوين مزيان إن شاء الله، ويطلع إنسان مسلم خالص. وهادشي كنبغي نقول لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وجمعة مباركة إن شاء الله.